كان محمد أبا أحد من رجالكم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد خاتم النبيين ورؤوف الرحيم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم اللهم يا دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم بحق محمد اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده الله موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين سنس العارفين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله لا جزء من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى أزواج سيدنا ومولانا محمد وعلى أبناء وبنات سيدنا ومولانا محمد وعلى علماء وصلحاء وشهداء وخلفاء سيدنا ومولانا محمد وعلى أولياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون للنجاة وسيلة والعلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير.